يلعب في الهجوم؟ أجل. هل لاعب برازيلي؟ غير صحيح. هل اللاعب برتغالي؟ غير صحيح. هل اللاعب يلعب في ريال مدريد؟ غير صحيح. هل اللاعب يلعب في الدوري الإنجليزي؟ أجل. هل اللاعب يلعب في برشلونة؟ غير صحيح، بيقول لك في الدوري الإنجليزي تقول لي في برشلونة. هل اللاعب يلعب في ليفربول؟ غير صحيح. هل اللاعب كان يلعب في ريال مدريد؟ غير صحيح. هل اللاعب يلعب في مانشستر سيتي؟ غير صحيح. هل اللاعب كان يلعب في يوفنتوس؟ غير صحيح، بنقول لك في الدوري الإنجليزي. بقول لك كان. ماشي. هل اللاعب يلعب في أرسنال؟ غير صحيح. أمال مين؟ هل اللاعب يلعب في الدوري الإنجليزي؟ إنجلند. ما احنا قلنا بيلعب في الدوري الإنجليزي. ماشي. مش عارف حد في الدوري الإنجليزي، مش عارف. لا دور شوف مين. في هو لاعب انتوا بتحبوه جدا على فكرة. لاعب محمد صلاح. غير صحيح. هل اللاعب أسباني؟ غير صحيح. هل اللاعب ألماني؟ غير صحيح. هل اللاعب إيطالي؟ غير صحيح. ميسي. هل اللاعب يلعب هل اللاعب هو سون؟ إجابة صحيحة. عرفت ازاي؟ عرفت ازاي انه مسؤول؟